لا. أمبرا محمد، حارس العام بمستشفى سيدي حسين بن نصر. الحالة ديال الحادثة السير اللي وقعت هذا النهار في النواحي ديال ورزات هي حادثه سير خطيرة شيئا ما، حيت 4 الناس ماتوا sur place ودخلوا 11 واحد. 11 واحد مع الاسف، واحد السيدة ماتت مع الدخلة، 4 الناس وحيلوا للمستشفى الجامعي لمراكش، و6 اخرين لقد تم اخذهم بمستشفى سيدي حسين وهما تحت المراقبة الطبية. والحالة ديالهم ديال هاد 6 كلها متوسطه. 4 اللي مشاو لمراكش هما اللي الحالة ديالهم شوية خطيرة، ونتمنوا لهم الشفاء ان شاء الله. ان شاء الله. ودي السيدة ديك ديال واحد ال virage اكثر من 20 متر خارجه الرويضه من la piste، ما كانش اللي رضا، الناس راه ناعسين كاملين. داكشي اللي كان، المراة كاينه حدا الشيفور، الرويضه خارجه 20 متر، عاد نزلت من الحافة. ملي نزلت من الحافة راه مشات اكثر من 400 متر. انا راه نزلت انا بيديا تقليت كاع الطوموبيل كاملة، ما حسيت حتى الحاجة الواعره، اي الواعر، المكان الواعر في الطريق. وانت كنت جاي مع وراهم؟ انا جيت من وراهم، جيت ملي سمعنا التليفون ولا ولد اختي واخواني. عندك شي عائلة في هذا الحي؟ هذا راه خالي. لا هذا راه خالي هذا. لا الله صافي، خليه صافي، خليه مسكين، خليه يرتاح. هذا راه خالي. راه جايين للبلاد، جايين باش. والسرعة ما كانش غادي؟ لا ما كاين السرعة، لا النعاس اللي كاين، ما كاين لا سرعة لا حتى حاجة. ال virage راه واسع، ملي دار من ال virage الرويضه جات من 20 متر خارج من الكودرون توصل للحافه، خصو 10 متر لل virage اخرى، يعني ما كانش اللي الطوموبيل. المراة كاين حداها، المراة راه غادي تسد عينها. لا ما كاينش اللي يرد الطوموبيل، كون كاين غير الراجل قدامه راه غيرد الطوموبيل. لا يعني مع ال virage مشات للطوموبيل. لا ما وصلت كاع ال virage، باقي 20 متر لل virage اخرى. من ال virage لل virage راه اكثر من 100 متر واكثر من 100 متر. غادي نشوفوا ايضا بعض المصابين في هذا الحادث هذا. اشنو التفاصيل اللي تقدر انت تزيدهم لنا استاذ؟ انا كنت اللور ما شفتهاش حتى سمعت الغوات، كي سمعت الغوات قلبت الطوموبيل تلقيت راسي هادشي. الله يجيب العفو. الشيف هو معاك؟ تا هو مسكين راه كاين معاهم. تا هو الاصابات ديالك شوية بالغة شوية ولا شوية؟ لا شوية. الحالة شوية مستقره الان؟ الحمد لله على كل حال. وشنو شفتوا شي وحدين ماتوا ولا؟ شحال من واحد مات تقريبا تما في عين المكان؟ 4 شفتوهم نتوما ميتين. كنتو ديك الساعات فاش فقتو كنتو بالوعي ديالكم شوية ولا حتى جيتو للسبيطار؟ ما كناش، انا كنت شوية. يعني شتي الحالة كيفاش كانت؟ حيت شفنا سميتو اللي عينا السيارة لقينا مرسيدس، ياك كانت مرسيدس 207. مرسيدس 207، يعني ما كانتش السرعة، يعني كان السرعة لا ما كاينش الطريق ديال السرعة. يعني من هنا نقول لان هذا الطريق هذا راه ماهاش ديال السرعة، راه ما كاين 200 متر بلا virage، ما كاينش مترو الطريق راه منحرف، راه ما بقى فيه حتى حاجة. داز الكودرون وإلا بقى بعض المرات راه تلقى الكودرون، بعض المرات تلقى la piste، ال virage حدا الاخرى. واش الطريق يقدر تدي وتجيب ولا ما يمكنش؟ لا الا ما وقفتي تيدوز صاحبك راه ما كاين فين تدوز، قليل. ال virage حدا الاخرى، ال virage حدا الاخرى، من غسات من اسغمو الى دمنات ما كاين فيه حتى 100 متر ديال الطريق. واش انت شيفور ديال الطاكسي ولا سيارة عادية؟ انا ساكن في دوار تيغفيست، انا ديما الطريق تندوز من الطريق من ورزازات حتى لدمنات، ما كاين فيه حتى 100 متر صحيحه باش دوز فيه تقول 60 ولا حدك 40، الا وصلتي 60 راه غادي تمشي للداويه اكثر من هذا. لا اله الا الله. ما كاينش الطريق، الطريق راه ما كاينش. شكرا. الناس راه ساكنين في الجبل، الناس ساكنين تكرفصوا، الناس ما كاينش شي وعي، الوعي راه ما كاينش. وشنو الرسالة اللي غادي تقدر توصل؟ الرسالة للناس الله يهدي المسؤولين ديالنا، الله يهديهم يراعيو هاد الناس اللي ساكنين هنا. مع التاكسي هذا الخطافه، ماشي الخطافه، ماشي السمية الخطافه على الطاقة، هذوك راه ما كاينش اللي يهزك من الطريق. يعني ما كاينش، الا ما كانش الطوموبيل ديال الدوار راه ما كاينش اللي يهزك. يعني راه هادو غتبقى تما توحوش حتى غدا. يعني هادو كيساهموا في هذا ما كاينش النقل اساسا. هذا تيتسمى العتاقه ماشي الخطافه. وهي كاين مولا كريمات، وين مولا كريمات راه ما كافيش. ما كافي، الناس ما كافيش، الناس ساكنين في الجبال. شحال تقريبا من سيارة اللي مرخصة اللي كاينه من هنا مرخصة للجنة؟ كاين واقيلا ثلاثة ولا جوج اللي كاين، ولكن راه ما كافياش. ولا circulation كيمشي ويجي ولا مرة في النهار؟ لا، كل الدوار تمشي من الدوار. في المثل عندنا في فيس كتمشي من عندنا كريمة وحده كتمشي في الصباح وترجع في العشية، يلاه كافيه مع موالين الدوار. كل الدوار راه تيدير الطوموبيل ديالو، كل الدوار تيهز موالين الدوار ديالو. تما راه قريب الحال. ما هنا راه بزاف سميتو المشاكل، راه الناس راه تكرفصوا، الناس راه تكرفصوا بزاف. السيدة راه النعاس اللي قتلوا، ماشي الطريق ولا شنو، النعاس. شنو ال message اللي غادي توصل للناس اللي كيسوقوا، السائقين، الرسالة اللي غادي توصل؟ السائقين تنقول الله يهديهم، الله يهديهم، يردوا بال راسهم. راه كاين اللي يسوق 24 ساعة، واش هذا اللي غادي يسوق 24 ساعة على 24 ساعة واش هذا ملائكة؟ راه لا، راه النعاس راه 5 دقائق تلقى الحديدة، 5 دقائق. الناس راه تيسوقوا بزاف. بالنسبة لحالة السائق واش باقي حي ولا ميت؟ لا، لحد الان راه مازال ما عرفنا واش ميت ولا حي. راه كان هو خاطر راه مشى لمراكش. مراكش. مشى لمراكش هو. يعني هو اصلا باقي ما ماتش، مشى باقي مسكين، باقي مسكين. وكنا حتى هو عزيز على الناس كاملين، ما تيخص الخاطر حتى شي واحد. الدري الصغير الا لقاه في الطريق يهزو. والناس راه عارفين المشاكل ديال الجبل وعارفين المشاكل كاملين عارفين، ولكن راه حتى واش غادي تخلي صاحبك في الطريق وتقول له ودي راه عامر؟ ما يمكنش. غادي تلقى السيد غادي تهزو ملي كانوا قاديروا حتى الفوق باش خصها توصلوا. وبالنسبة للحالة ديال هاد السيارة ديال الحادثة ديال اليوم، واش كانت عامرة ولا هز داك الحساب ديالها؟ لا، ما عامراش، لا راه الزار قيس ما داكشي اللي كان راه بدا يهز 11 حتى 12، راه كاين اللي تيهز حتى 15، ولكن راه غادي تخلي صاحبك في الطريق راه ما كاينش، تخليه تما يبات ما كاين فين يبات، خصك تهزو يقضي غرض ديالو. شكرا. هادشي راه ما فيش زعما الرشوة ولا شي حاجة باش يعطيها، راه الناس ما تيخلصوا حتى قيمة المازوت. من هنا في المثل تاع عندنا شحال غتخلص 600 ريال، 600 ريال 100 كيلومتر ولا 70 كيلومتر، حسبها فين غادي تجي وطلعوا وهبطوا. راه هذاك السيد راه الله يكون في العون. لا الله يكون في العون. الناس راه الله يكون في العون، والله الا غير الناس يعاونوهم، ما كافيش داك الشيء. ما يقول شي واحد راه الناس عاد المصارف. لا شكرا. شكرا لك. بارك الله. شكرا.